وسمع الجمهور شنو تيقول. اخبار الاخوان، كل نهار كتسمع ولا كتصدم بشي حاجه. اسمع هذا المقطع مزيان. يا وينا شفت واحد الفيديو كيجيبوا الامهات كاملين ديال اللي كاينين اصلا في المسابقة من الاول وربحوهم عمره، ولكن هذه باينة واش AI. Non، بصح كيجيبوهم كاملين في الاخر ديال هذا، ديال شنو سميتو، الاخر ديال ال finale. كلهم غادي يجيو الامهات وغادي يديروا، غيلعبوا وغيجيو لهذا الاخر ديال البرنامج وغيربحوهم كاملين عمرات، ماشي AI. Pas sûr، حيت راه شفتي، الا شفتي واحد la vidéo كانت ديال لاله مولاتي دارتو، شنو سميتها، princesse وعماد، ياك؟ اها. دوك الحوايج اللي دارت بهم راه جات بهم نفس ال finale. Okay، يعني ماشي AI. لا، ماشي AI. اصلا ما فهمتش انا زعما لا كانت داوها ديال المانيا راه صدمة العمر على الناس اللي جالسين كيحلفوا ويعطيو لقلبهم ديال كازا دات. حسن، والله تحسن المانيا تديها. وحتى انا قسما بالله لا فرحت، بغيتهم هما اللي يديوها. عرفتي علاش؟ حيت في الاخر شفت بحال، فهمتي، الا لاحظنا هو يمكن هضر عيرها حيت بقات كتجابد مع الام ديالو حتى هي princesse وهذاك الشيء، واخا la faute كان في المانيا. مني الام ديالها قالت لها الام ديالهم قالت لها مشيتي عندهم ولاش مشيتي وداك الشيء، يعني المشكل هذا la faute كان في المانيا. وفي الاخر واخا هكاك هو اللي بقى كيجي عندهم، مني تقصى هو اللي مشى سلم عليهم. لا، ماشي حتى ملي كانوا هكاك. غاديين. لا، ماشي هكاك. دابا هما في ديك الوقيته كانوا عرفوا بان princesse هي اللي طالعه tendance. هو حاول يعني عرف كيفاش يتصرف، الاخرين ما عرفوش، جاتهم الجهاله. اختي، نقول لك واحد فهمتي؟ الحاجه. اما كلهم شي بحال ديال بحال. المانيا. وهو فاش شي دابز ألمانيا. فاش اسمعي. شي ديال المانيا زعما كاين اي واحد، كل واحد زعما كاين هو الفكرة ديالو، ولكن الا لاحظتوا راه الا هضر هو راه الزوجة ديالو ما كتبقاش تعاود مورا الهضرة كيما هذوك كيمشيوهم غير العيالات ديالهم، واش لا. فهمتي؟ هو حاكم. ياك ولا لا؟ قال لك اما انا هي النوايا حاكم، خايبة ماشي والله بحال ما الآخرين. شوفي، انا النوايا والله ما غنعرف فيها زعما شكون الخبيث شكون اللي ما زوينش. انا زعما كنهضر غير على داكشي اللي شفت، اما انه غير من خلال التصرفات. نعم. غير من خلال التصرفات. صافي، الانسان فهمتي، انا ما نقدرش نوي فيه شي حاجه. انا غير شفت انه تعامل معاهم مزيان وداك الشيء وصافي، زعما انا ما عرفتش لا، النوايا حيت هو ديالو واش عاوتاني فاش مزيان ولا كانت خايبة. اسمعي، لا، حيت انت حنا كنهضروا غير على الفعل ديالهم، الافعال ديالهم يعني. هو كان معاهم فاش كانت princesse خاصمات واش تصالحت مع راجلها، يعني ما كانش داك النوع اللي زعما بغاهم يتصالحوا، حتى هو كان ضد، يعني فهمتي، مع داك التحالفات انا نقول ديالهم. لك علاش هو التحالف، حيت هو راجل، واش فهمتي؟ فاش بقاو كيقول قال لها المخرويضه ها. شوفي، حنا لا جينا نهضروا راه هما يا راه ما حتى شي واحد فيهم ما كيبغي princesse، يعني داك التعامل الزوين اللي كيديروه غير على قبل عماد، غير باش زعما سلام البنات. نوضح لك، عليكم السلام، غير باش نوضح لك انه ما هو كيديروا معاه حتى شي على هاد تعامل زوين الصراحه. فيديو راه غير بغا يشوشوا على المشاهد، واش من نيتكم غيلوحوا فيديو د العروسة ديال بصح؟ راه قال لك دابا واحد باللي سمحي لي غتلحسه ديال تاونات. قال لك باللي راه كلهم طلعوا في العملية. غتلحسه ديال تاونات. البنات، السلام عليكم. البنات، عطيكم سدوا المايك بنات. حتى ملي كانوا عرفت شكون اللي سمحي لي اختي، ما عرفتش شكون اللي الهضرة عنده كتعاود بنات. اسمحي لي عساك، ملي كانت قالت السعديه، لاله السعديه قالت بلي لا لا انه السعديه، وقولي لا غير السعديه قال لا لا لا. السعديه ملي قالت بلي انه الاقصاء ديال princesse وعماد كاع ما حتى شي واحد ما جا سلم عليهم الا المانيا. هادشي اللي بغيت نقول انا انورا، يعني انا الفعل شنو هو كيدير او شنو ما كيديرش، العلم كيدير لله. بلي انه ولكن امتى سلم عليهم؟ سمحي لي. كيبينوا بانه هما على عماد. في ديك اللقطة كتهضروا على اللقطة الاخرى. على عماد اللي فاش وقالت هاد فاش قالتها، ولكن شوفي بغات تمشي من الدار. اسمعيني، اي تصرف غير اسمعوا لي نقول لكم واحد الحاجة. دابا هو قبل ما يكون يعني داك ال live وقبل ما يعرفوها كان عنده واحد التصرف اخر، من بعد ال live عاد بحال هبط كواري. انا هاد اللي بان ليا وصافي. شوفي انا والله انا كيما قلت لك انتم الناس قسما بالله انايا والله العظيم زعما ما عندي عليه حتى شي فكرة، وزعما انا ما ضده ما معاه ما معاه. سبحان الله، شوفي سمعي، وحتى مرتو سبحان الله فهمتي حتى هي رطبات وما بقاش داك الجهد وداك فهمتي. مراتو غير سمحي لي، مراتو اصلا ما عندهاش الراي، زعما كاين هي ليس عندها الراي، فهمتي. اصلا كتبغي تهضر كيقول لها امينه هضرتي بزاف سكتي غنهضر انا. فهمتي كاين هو الراي صاحبتي. صراحة هادشي اللي بان ليا حتى شافوا ال live الاخرين بحال جاتهم الاخرين بغاو يوسخوا ليها صورتها. والمانيا، وعليكم السلام، والمانيا جاوني بحال صافي بغاو يقادوا الصورة ديالهم، ما بغاوش يبقاو يبينوا راسهم راهم زعما البنات في داركم غيكونوا زعما كلهم ضد وحده، زعما شكون هي مزيانه. كاينين. لا حنا كاملين عادي. الا كنتي مجربه الحقره في خدمة ولا في شي بلاصة غتفهمي هاد القضية. راه كاينه بنادم ما كيحملكش غير حيت صاحبو ما كيحملكش. لا واخا تكوني انت ما دايرة له. هلو فتيات. شوفي في الاول. بقيتو يا الزوينات. بغيت نهضر على كازا. الحمد لله. راه كازا غتربح، عرفتي علاش؟ حيت قال لك منين بانت المهم بانت له ديك الشقة ديالو في الفيديو والناس هزوها داك ديال كازا، قال لك مشى تيهلل عليهم تما عند الطاقم، بقى كيهلل عليهم. قالوا له صافي كون هاني، قال لهم انا لا خرجت من هنا راه غندعي الحزاق كامل وكذا وكذا. اسمحي لي. داكشي علاش دابا كيسمعوا له الهضرة ديالو، داكشي علاش من قال لهم تخرج princesse. حبيبه قسما بالله هذا امر تافه. لا لا لا، هاد القضية. ولكن غير سمعني نقول لكم بلاتي واحد الحاجه، بلاتي واحد. داكشي علاش يربحوه. اللي غيديوها، سمعوني غير سمعوني، لا صبر صبر. كازا اللي غيديوها ونقول لكم علاش، حيت هذاك اللي كيحط ال live طوب ولا ما عرفتش شنو سميتو، كيطلع معاه عماد وداك الشيء، باينة قايلها له السيد حاط فيديو كيحلف بالله وانا لا ما درتش، باينة متاكد وباينه غيكون عماد اللي قالها له. ما تقوليش عماد اللي قالها له. البنات انا نجيب لكم التسريب علاش خداتها كازا. من الاول كازا عندهم الجو ضعيف، وعلاش داوها كازا؟ مو خدامه تما. ولكن اول حاجة يا البنات قال لا لك لا، اللي من بان شافوه الشقة ديالو صافي تغير التعامل. واحد الحاجة بقاو تيقولوا له الاسطوس. بنات نقول غير واحد الاسطوس راه الحاجة. قالوها عليه هو. بنات سمعوني نقول لكم واحد الحاجة. وانا ما فهمتش الصراحه، يعني هذاك كازا كيدخلوا الشك بالخصوص ديك اللحظة والله تتخرج والله تتخرج، السيد متاكد. متاكد. لا عنده شي صبع تما. بنات قال لك ديال كازا. ما عندنا كنديروا نمسحوا داك التصويره، هزوها المغاربه، ما عندنا ما نديروا لك اخويا صافي. البنات غير سمعوا، راه كازا قال لك الناس اللي مواقع الناس اللي زعما كاين تما كاين، راه قال لك كلمة ديال كازا راه ماشي على كل شيء. شكون عندها هذا الاشراف وتبلوكي لنا واحد خاينه كيخصها الهضرة؟ شنو هو؟ كاين تسناو نوريه لكم دابا. ها هو. هذا راه كازا. انا ما شفتوش. داخل كيتفرج فينا. الشمس شنو هو؟ اسمعوا، طلعوا الفوق شوية. طلعوا شوية الفوق فين؟ تلقاوها. صباح الخير دادام حبيبتي، كي صباحتي؟ شوفوا غتلقاو اويلي على شق، وطلعوا شوية، طلعوا شوية يبان لكم واحد شوية ديال الكتبة ديال التيك توك، وواحد شوية غتلقاو هذيك الكلمة. شكرا الغالية ديالي، ما تكلفش على راسك. كازا. ما عجبنيش الحال حيت فرشناه هو اللي دخل كتب هذا الشيء. اس ياك. ياسين، سميتو ياسين. باش نكمل سميتو. ياك شفتوه؟ ها هو. يلا سير حبيبه نعس. واحد النقاش بين المانيا و بريسيسا وعماد، فاش قال لها، فاش قالت ليه ما عرفاش تكلم معاه، قالت ليه انت كنت.